كي نخرج الشارع يعرفوني نمشي للعطار ولا حاجه، نقولوا تربكات، يقولوا ما تضحكش. هي. ديما تعمل نكت. صارت لي مرة في سواري زاد، طبيب مرة سواري انا sérieux، غزر قال مرته tiens c'est l'humoriste لطفي العبدلي. قلت لها، قال لها tiens عملها، قال لي اعمل لها نكته. قلت له انت ايش تخدم؟ قال لي طبيب تاع قلب. قلت له اعمل لها عملية على القلب نعمل لها نكته. معناها c'est un métier، معناها في الدنيا عبد ينجم يكون sérieux. هو généralement tous les grands humoristes الكل في الدنيا تلقاهم sérieux، ماهمش كاين boxeur تقول له اعطيني تريحه بس، تقول لي اعطيني اعمل لي نكته. كان جيت boxeur تقول لي اعطيني تريحه ولا اعطيني لكمه. خنجر. يقول لك. هاي بوزو تمشي. بوزو بالله، هاي بوزو. voilà donc وقتاش بديت قاري كنت في ال HEC، قال لي le 7، le 7 في ال HEC فما نضال زاده. نضال السعدي. وفما لطفي العبدلي. هكا هو déjà زايد نعملوا فيها ال pub خاطر déjà تسكر قريب توفى. مريقل برشا. مريقل.